وانتصر الخان على الجلاد، وسيلعب الأطفال من جديد تحت أشعة الشمس التي توهجت من حرارة حبهم لخانهم. ستعود البلابل لتنام ولو قليلا، فهي الآن في استراحة محارب يستعد لجولة جديدة للحفاظ على أرض يتربص بها غول الاحتلال والاستيطان. بفتحهم وأهل خانهم وكل صحبهم قالوا هنا باقون، وكلنا عرب الجهلين وأبو النوار ومعها العراقيب، كلنا من فلسطين ولفلسطين. هذا الطين هو الحناء، وهذا العناء هو العافية، وهذا الوجع فيه راحة، وهذا القمع لنا عز، وهذا المحتل نحن له داء. سيفرح أطفال الخان الأحمر بنصر أمهاتهم، وسيكتب التاريخ مجدا سطرته حارسات خاننا. هبت الفتح وكل الأحرار، فكان النصر حليف من قال لن نهون أو نستكين أمام أنياب الجرافات. السامر والدحية والقصيدة البدوية عمرها يفوق تعداد سكان دولة الاحتلال. غرست جرافات الاحتلال أنيابها في أرض الخان، ولكنها تحطمت على صخرة كتب عليها نحن هنا من قبل الخليقة بسنين.